بطاطاتي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحه بخير، كلشي بخير، هانيين. تنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله بحول الله. تنتمنى من الله يكون هذا الفيديو خفيف وظريف على قلوبكم، واسمحوا لنا على هذه الغيبه، غبنا واحد شويه مع الظروف مع المرض وسميتو. تنتمنى من الله ان الاعجاب ديالكم. اليوم بغيت نصايب شويه البوراق وقلت نشاركو معكم ان شاء الله بحول الله. عندي هنا راس البصله مشلض رقيق، عندي هنا راس الفلفله خضراء مشلضه رقيق، عندي نص الراس تاع الفلفله تاع الحمراء، عندي الراس تاع نص تاع الفلفله خضراء، النص ديالهم على حسب الكميه ديال. اسمحوا لي قلت على هذه الفلفله خضراء، هذه فلفله صفراء تسويح، على حسب الكميه، على حسب افراد العائله اللي كاينين في الدار. حنا قلال ودرت غير نص من هاد الجوج. وهنا عندي جوج ززرات متفوكين على هذا الشكل. هنا عندي جوج طريوس تاع التخريفين تاع القرعه الخضراء. هنا عندي القزبور ومعدنوس هو مشلضه رقيق. هنا عندي عشقه تاع بابريكا هنا عندي عشقه تاع الكزبير. هنا عندي عشقه تاع البزار. هنا عندي عشقه تاع الخرقوم. على بركه الله نبداو بالبصله. نضيفو راس البصله رقيق، نضيفو عليه واحد شويه تاع الزيت، نخليه طيبط واحد شويه. عاد بدات ندير القوام الاخرين، ما غاديش ندير، عاد بدات ندير الفلفله وداكشي. هنا ما غاديش ندير القوام حتى تهبط شويه البصله وندير القوام الاخرين، عاد ندير هذا القوام، ما غاديش نديرهم من الاول. نضيفو واحد شويه تاع الزيت. ها هي البيضه ديالنا شعليناها ناقصه، ورديت البصله تشحر واحد شويه. عاد بدات ندير الفلفله وخيز والقرعه والقوام. ما رديت البصله ديالنا تتشحر باش تنزل واحد شويه، عاد نبدا تنضيف دوك القوام الاخرين. غادي ندوز دروك للعجينه. انا تندير كلشي قدامكم باش يجيكم كلشي واضح وبارد، ما يكونش فيه غلط. كندير واحد جوج سلايف تاع، حيت هاد العجينه خاصها تكون رقيقه. درت جوج سلايف ونص تاع العجينه. نتمنى يعجبكم هاد البوراق ديالنا. ندير راس تاع العشقه تاع خميره الحلوى. هي الراس تاع العشقه بحال هكا. ندير ملحه على حساب الذوق. الخضره اللي تكون فيها باقي الملحه. ندير راس تاع عشقه صغيره تاع الخل. عندي عشقه تاع العسل، عشقه صغيره. اللي ما بغاش العسل يدير السكر، الا ما كانش العسل يدير لسان السكر، يدير سنيده ماشي مشكل. انا درت عشقه تاع العسل. نتمنى هاد البوراق ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوناش باللايكات ديالكم ودعمونا باش نزيدو لقدام ان شاء الله. باقي عندنا ما نعطيو، باقي الجديد ان شاء الله. تسناو الجديد ان شاء الله بحول الله. نتمنوا الخير للجميع. ما كاع درت دوك القوام ديالنا العسل وراس تاع المعلقه تاع الخميره تاع الحلوى وعشقه تاع الخل والدقيق والملحه. ندوزو دروك نخلطوها على بركه الله. بسم الله. بالماء دافي. الا كان الحال سخون تديري الماء بارد، الا كان الحال بارد بحال هكا تديري الماء سخون. نتمنى هذا الشيء من الاعجاب ديالكم. نعتذر على هذا الصوت، واخا الصوت شويه مذبح حيت مريضه واحد شويه. هذا يجي مقرمش وغزال. اللي بغاو يديروها هكا الكاسكروط ولا الفطور ولا العشاء، انا دايره هنا درك العشاء. نتمنى والله ينال الاعجاب ديالكم.
دروك نعجنها مزيان ونضيفها وندهنها بواحد شويه تاع الزيت ونديرها في شي بلاصتيكه ونخليها ترتاح شويه بين ما تشحر هاد القوى مزيان يبردوا. عاد نبدا تنصب ما نزلت البصله ديالنا واحد شويه عجنت ديك العجينه حتى درتها في البلاصتيكه ترتاح. تنضيفو دروك الفلفله خضراء تخرفينت خيزتو نديرو الفلفله صفراء وفلفله حمراء. غادي ندير واحد شويه تاع الكفته نسيت ما حطيتهاش واحد شويه باش نسمها بلي كان واخا كفته خاص تعجن تبرد دقيق ملي كانت ديرو. تنضيفو قزبور معدنوس مقرضين وقع تنضيفو بابريكا الزعفران بزار شكل جبير تنضيفو الملحه على حساب الذوق. الكفته هي تتشحر داكشي مزيان عاد نديرها تتشحر ونزل واحد شويه عاد ندير الكفته. نخلي دروك هادشي يتشحر مزيان طيبت مزيان وندير الكفته ونديها فيها ونجيبها تنزل حتى هي واحد شويه طيب ونطفي عليه ونخليه يبرد وندوزو نصايبو شي حاجه اخرى ان شاء الله بحول الله. ارتاحوا مزيان حتى ترتاحوا واحد شويه نديروهم دروك على سطح العمل هكا نقرصهم باش نعمرهم. خصو يتسرحوا مزيان سميتو نضربو ندير العمارة نديرو بعدا هاد الطور ندير واحد شويه تاع الفرماج اللي عنده يديرو اللي ما باش يديرو ما يديروش ماشي ضروري. بحال هكا تندير هاد الطويه الاولى والطويه الثانيه هكا الطويه الثالثه هكا عاد نقطعو هانتوما شفتوه بحال هكا تنعمروهم بحال هكا نديرو شويه الفرماج نلويو النوبه الاولى النوبه الثانيه النوبه الثالثه ندير بالموس حتى ديك
هكا. وتنديرو ويا الرابعة هكا هناك. هاد الجنابيله كبار بزاف تنقصوها، تنديرو البوراك ديالنا. خص يجيو هاد الزواق هكا الفوق، تنعاودو تنديرو بحال هكا. ما قطعنا قرصنا بحال هكا، تنقطعوها بحال هكا. اللي بيقطع اللي ما بغاش يقطعها راه طويله ماشي مشكل. دابا نوريكم كيفاش القرصه الاخرى. وتنتنيها هكا، تنلويها النوبه الاولى، النوبه الثانيه، النوبه الثالثه تنرشمها بحال هكا. ياك ما تنحبس بيديا، تندير بحال هكا باش يجي هاد الزواق هكا. هاد الشريطين بحال هكا تنحيدوهم، اللي زايدين بحال هكا هما كي تيجيو. الا ما بغيتوش تكرصوها بحال هكا وتقطعوها من الوسط كما تندير انا دروك، ديروها بحال هكا. ديروا هاد العمار هكا. نوريكم كيفاش تنسرحها فيها بحال هكا على طولها بحال هكا. غير الا بغات تجيكم تغلب عليكم بحال هكا، ديروا داك الطريقه اللي تندير تنقسمها باش ما شويه من النص داك شويه تاع الفرماج اللي بقى هكا. تنطلع عليهم هاد الحاشيه بحال هكا، تنطويهم بحال هكا على طولها هكا. النوبه الثانيه تنتني النوبه الثانيه هكا. هاد الوسط خليتو خاوي مناش بغيت نقطع، تندير لها دوك الرشيمات هكا بحال هكا. وتنعاود نلويها هكا. هاد البلاصه اللي خاويه في الوسط تندير بحال هكا. تنحيد داك الشيطان دوك الزايدين هكا اللي بالجناب. البلاصه اللي خاويه تنقسمها بحال هكا. ها هما جاتكم الخدمه هكا سهله، هكا تتجي سهله بحال هكا بحال هكا. الا خرجت تخشي بحال هكا، تحيدي هذا الجنب واحد شويه، تبركي عليه واحد شويه هكا صافي. ما درنا لهم بحال هكا تندوزو ندهنوهم بحال هكا. ندهنوهم مزيان، ندهنوهم وندخلوهم حتى يديروا واحد شويه، حتى يشدوا راسهم واحد شويه، ونعاودو نخرجوهم وندهنوهم ثاني مره ثانيه هكا. والله الى الاعجاب ديالكم هذا البوراك ديالنا تصحابنا. هاد اللي ديالنيش شي حد تبارك الله الملكه ديالكم ياك. اش كتبي ديالنا ندهنوهم كاملين بحال هكا من الجناب وكل شيء مزيان بحال هكا. ندخلهم الفران من الفوق، نشعلهم غير من التحت تشدوا راسهم مزيان، وديروا من التحت التحمر عاد نشعل عليهم من الفوق. ديال البوراك ديالنا ها هو كي تيجي راه طاب. يلا خرجته من الفران، ندوقوه مزيان يتكال سخون. كي تخرجيه تاكلوه حتى يجي غزاط يطلق القليدام. هانتوما شفتوا كثار القليدام في الطاوله. هما كي تيجي منين بدا تيطيب في الفران حتى بدا تيدخلوا الطياب، عاود تدهنتو ثاني من الفوق بالصفر تاع البيض والنسكافيه باش دهنتو قبيله.
ما تيجيو غزال ورطب. نتمنى من الله على الاعجاب ديالكم وتجربوه، نقولوا واش يستحق التجربه ولا لا. هما تيجيو مقرمشين وعامرين تاهم كي تيجيو غزال. تنتمنى من الله هنا الاعجاب ديالكم، وما تنساوناش باللايكات ديالكم، واللي دخل القناه الجديد يدير لنا ابوني واللايك ويبارطاجي مع العائله واصدقاء والحباب باش تزيد القناه تكبر. انتظروا الجديد ان شاء الله. انتظروا الجديد اسمح لي درت شويه بالهضره. انتظروا ان شاء الله الجديد، باقي عندنا ما نعطيو، باقي الجديد ان شاء الله. مع السلامه الى الفيديو القادم ان شاء الله بحول الله. خليتكم على خير.